في وقت معين كلنا وقعنا في نفس الغلط. عشمنا ناس زيادة عن اللزوم، فاكرين ان هم شبه قلبنا، واللي احنا قدمناه خير اكيد هيرجع لنا. بس في الحقيقة مش كده، لان اللي انت قدمته خير مش هيرجع لك. ووجع العشم وجع خاص بجد ما يعرفهوش غير فعلا اللي جربه. علم النفس بيقول إن الإنسان اللي عنده احتياج للتواصل والتقدير ممكن يعمل أي حاجة عشان يشبع الرغبة دي. ممكن يدخل في حياته ناس هم لسه ما أثبتوش نفسهم إن هم فعلا مخلصين ليه، وده بيسمى في علم النفس التعلق المثالي. احنا ساعات بنحب من قلبنا قوي، ومن كتر ما احنا بنحب من قلبنا بنتعامل بالفطرة بتاعتنا، ما بنفكرش في الحاجة اللي احنا بنديها للشخص اللي قدامنا. بس لازم تقف عن وقفة كده تسأل نفسك سؤال: هو الشخص ده فاهم اللي انا بديه ليه؟ ولا هو فاهم ان ده حق مكتسب فانا ليا حق ان انا اهتم واسأل وكل ده؟ ساعات العشم بيكسر اكتر من الخذلان. ليه؟ لاننا كنا شايفين ان الشخص ده هو الامل الوحيد، بس الامل ده اتحول لتجاهل، صمت، خذلان. طيب يا زينب، انت اتكلمتي عن العشم الزيادة بس ما قلتليش اعمل ايه. اول حاجة، خلي او ارسم خطة كده ان ازاي الناس تتعامل معاك، حتى لو قرايبك حط لكل واحد حدود تكون معروفة. تاني حاجة، ما تعشمش قلبك بناس انت لسه ما تأكدتش منهم ان فعلا بيحبوك باخلاص، ان فعلا هيكونوا وقت ما انت تحتاجهم موجودين. تالت حاجة، خلي عطائك ده نابع من جواك عشان ما تنتظرش ان انت الرد لده، ان انت تدي وما تلاقيش نتيجة. ده بيكسر بجد. وخليك دايما فاكر ان التقدير مش بالنية، التقدير بالفعل. واخر حاجة، ما تزعلش ان انت اتعشمت في ناس غلط وان هما ما كانوش زي ما انت كنت متخيل، واتعلم ان ده كان درس عشان بعد كده لما تتعامل مع الناس تقدر تفهمهم بطريقة صح، وتعامل بوعي وحكمة. واعرف دايما ان مش كل الناس عندها قلب زي قلبك. وما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب، وقولوا لي ايه رأيكم في المحتوى في الكومنت. وباي باي.